We noticed two guys منهم بيجوا لنا هيك، واحد حامل عصاي وواحد حامل سكين مخبيها ورا ظهره. The first taxi we saw, we told him downtown area. He said, "Okay, come with me." We passed a couple of buildings, and like 2 seconds after, everything, the wall and the pillars collapsed on the front side of the car, and they crushed him. هو واخته نزلوا على الساحة تنظيف، جابوا العدة منهم، مش إنه دولتنا عطتنا. So I felt إنه لا، إنه I needed to pay back. I needed to do what I was always taught to do, which is give back, no matter what. Eventually بطلنا قادرين ننزل إلا على certain areas على بيوت بس. لأنه الدولة بعدين قالت إنه لا تصلح لنا، ممنوع ينزلوا المتطوعين. كتر خيركم. فنحن الشباب اللي بلبنان خليها يوصل إنه مش الشباب بلبنان وقفت تساعد، دولتنا منعتنا نساعد، دولتنا منعتنا نلم مساعدات وتقلك كله بدي يجي يمر عبري أنا. ليلتها at that night الدولة وقفت تفتيش على 12 بالليل، على هني خلص تعبوا، ما بقى يفتشوا، بفتشوا بكره الصبح. انت imagine انت واحد قاعد تحت الارض بالردم، انت ابنك ناطره اذا بعده عايش ولا لا. We went to a therapist eventually. انا من الاشخاص اللي جرح الحرب ما راح معي، جرح الحرب الاهليه ما بسامح. قلت له انا حروح معك، بدي انا كمان. So basically نحن وقت كنا ننزل نساعد، نحن ما كنا نطلع على البيرسون هو شو دينه، شو هويته، لمين منتمي. نزلنا نساعد مين ما كان وين ما كان. In 8th of August there was a protest, basically to protest what happened. You finished volunteering, changed clothes. Okay, I was wearing the volunteer hat. Now I am a citizen of this country. I need to protest my rights. Why did you guys kill us on August 4th? Okay. So we went down. People عادي كانوا عم بينزلوا تحت على البروتست، رواق ما في شيء. بس we noticed إنه كل couple of minutes يمرقوا شباب على الموتور سايكلز، على الموتور بايكس، بعدين فجأة صفوا their موتور بايكس ونزلوا، يلي حامل لك سكينة، يلي حامل لك عصاية، يلي حامل لك شو اسمه، وقفوا بنص الطريق. أي حدا ما فارقة شو بياكل قتله. We noticed two guys منهم بيجوا لنا هيك، واحد حامل عصاية وواحد حامل سكين مخبيها ورا ظهره. بيجوا إنه أنتوا الثلاثة اللي هونيك انقلعوا. طلعنا. You're a bystander. You are not. أنا واقف ما عم بعمل شيء، لا حتى ما حتى مبين إنه أنا نازل على الثورة، ماشي إنه واقف نحن. مش حامل أعلام. ما حامل أعلام ولا شيء، عادي حامل كباية مي عادي عم نشرب. بلاقيه إجا مسكني من شعراتي وخبطني هيك بالسيارة. وكمان ماي فريند يلي كان معي كمان عمل فيه نفس الشيء ودفشه. ما تنسى إنه هيدا الشيء كله كان عم بصير قدام مين؟ الجيش. والأمن والجيش. الجيش كان ليتري واقف بس فول يونيفورم مع سلاحه وكله واقف على الفرق. انا شو وقت الزلمه هيدا اللي مسكني من شعراتي وشدني هيك، انا وقتها برمت لعنده وطلعت فيه. هو شو نقز عمل هيك. انا انه مش انت، مش بعرفك. قال لا ما بتعرفني وخبطني وقال لي انت قلت له مش بعرفك، هو قال لك اوه ماي جاد. بس هو نقز، هو نقز. عرفني انه انا بالبيت اللي نظف له بيته. عرفني أنا مين كان هو. هيدا كان الشاب نفسه يلي دلنا على البيت وقالنا هون بيتي، ساعدوني بليز. اللي ضل الله يرضى عليكم ما بعرف شو، إجا لتري هو بالبيت وقتا كنا، قال لي خيي أنا من غير طايفة. نعم. قال لي أنا هيدا بس نحن إخوة. عمل هيك نحن إخوة. next day نحن إخوة ليوم واحد بس. لا هي لساعات. لساعة واحدة. ساعات معدودة. يعني لساعات. بعد هيدي عزل حاله. نحن بيسك الأمل اللي أنا عندي إياه، شو ما عملوا بهالبلد، شو ما صار، الشعب عيضل. يعني نحن الشباب عنضل عم نساعد، عنضل نداوج روح بعض، ونحن هيدا اللي معولين عليه.
هيدا بيعطيك امل انه في امل بالشباب بهالبلد، للاسف مش كلهم، بس انه في عندنا خيرة شباب. You've heard this personal story which really affected many of us, affected me personally, because I relived my childhood during the Lebanese civil war through Jamal's story and her son Muhammad. Allah يحفظكم. الحمد لله على السلامة يا جماعة. والحمد لله, Allah subhanahu wa ta'ala has a plan for everyone, and whether you end up leaving Lebanon, staying in Lebanon, whether you volunteer in this cause or for that cause, Allah has a plan for all of us, inshallah. And inshallah, together we can create a community of givers, because the only hope, if there's any hope, in Allah first, and then in people hearing our message, resonating on a personal level with your story. The community of givers will help with food and with shelter first, but we will address the real problems later on, inshallah. Assalamu alaikum. Salam.